الله الرحمن الرحيم. هنبدأ نسجل النهاردة إن شاء الله تعريفات الشخصية. بنقول مفهوم الشخصية يختلف مفهوم الشخصية باختلاف زوايا النظر إليها. فعندي الشخصية كمثير، وعندي الشخصية كاستجابة، وعندي الشخصية كتنظيم داخلي. الشخصية كمثير هي ما يمتلكه الفرد من مظاهر خارجية لها القدرة في التأثير على الآخرين. يعني طريقة اللبس، طريقة الكلام لشخص معين ممكن تؤثر على الآخرين وتخلي الآخرين يصدقوه. يبقى هنا تتحدد شخصية الإنسان في مدى شكله، مدى مظاهره الخارجية. ففيلمينج بيقول الشخصية هي مجموعة العوامل التي تؤثر في الآخرين: طريقة لبسه، أسلوبه في الكلام، طريقة إقناعه، وهكذا. ده اللي بيحدد شخصيته. فعيوب هذا التعريف إنها تهمل التنظيم الداخلي، ما بتعملش اعتبار للتنظيم الداخلي اللي هي انفعالاته، ذكائه، مدى أخلاقياته، توافقه الاجتماعي. ما بتعملش حساب الجوانب المختلفة الداخلية للإنسان، ولكن فقط تركز على العوامل الخارجية، تركز على كاريزمته، شخصيته، طريقة لبسه، طريقة تسريحته، أسلوبه في الكلام، طريقته في الإقناع، وهكذا. يبقى هنا الشخصية كمثير هي ما يمتلكه الفرد من مظاهر خارجية لها القدرة في التأثير على الآخرين. فيلمينج بيقول الشخصية هي مجموعة العوامل التي تؤثر في الآخرين. عيوب هذا التعريف: تهمل التنظيم الداخلي للفرد. حكمنا للشخصية يرجع إلى السمعة والشكل الخارجي والتقديرات الخاطئة. يرجع إلى السمعة والشكل الخارجي والتقديرات الخاطئة. طيب، نمرة 2: الشخصية كاستجابة. تتحدد شخصية الفرد من خلال استجابته للمثيرات. يبقى مدى تأثر الفرد بالمثيرات المختلفة تتكون شخصيته. تتكون شخصيته بمدى تأثره بالعوامل البيئية، مدى تأثره بالأسرة، مدى تأثره بالرفاق، مدى تأثره بالإخوة، مدى تأثره بالمعلمين. الحاجات اللي بتؤثر في الإنسان هي اللي بتكون شخصيته. فده معنى الشخصية كاستجابة. يبقى تتحدد شخصية الفرد من خلال استجابته للمثيرات وأسلوب توافقه وانسجامه مع الظواهر الخارجية. عيوب هذا التعريف: استجابات الإنسان تختلف من فترة لأخرى ومن موقف لآخر. النهاردة إنسان ملتزم، بكرة مش ملتزم. النهاردة إنسان هادي، بكرة ممكن ما يكونش هادي ويكون متعصب مثلا أو منفعل. يبقى إذن أنا أحدد شخصية الفرد بناء على الموقف الأول ولا على الموقف التاني؟ طبعا بناء على الشخصية كاستجابة يصعب تحديد حكم محدد أو حكم عام نقدر نحكم بيه على شخصية الإنسان. يبقى الشخصية كاستجابة تتحدد شخصية الفرد من خلال استجابته للمثيرات، أسلوب توافقه وانسجامه مع الظواهر الاجتماعية. عيوب هذا التعريف: استجابات الإنسان تختلف من فترة لأخرى ومن موقف لآخر، وبالتالي يصعب الوصول إلى حكم محدد عن الشخصية. تالت تعريف عندي الشخصية كتنظيم داخلي، وهو وسيط بين المثير والاستجابة. وده أدق التعريفات. فهي تنظيم داخلي يقوم على التفاعل والتكامل والتأثير المتبادل بين مكوناتها فهو الذي يتوسط بالمثير والاستجابة. بمعنى ايه الكلام ده؟ انا عندي الشخصية تتكون من عوامل وراثية ومن عوامل جسمية. الجسم والشكل الخارجي برضو أحد عوامل الشخصية، وعوامل وراثية يكتسبها الإنسان بالوراثة زي لون الشعر، لون البشرة، إلى آخره. وعوامل انفعالية، انفعالات الإنسان، وعوامل اجتماعية، مدى تواصل الإنسان ومدى انعزاله عن الآخرين. يعني مثلا إنسان منفتح غير الإنسان المنطوي، الإنسان الانبساطي المتواصل مع الآخرين غير الإنسان الانطوائي. دي اسمها عوامل اجتماعية، ودي بتلعب دور في تحديد نمط الشخصية. إذن تعريف الشخصية كتنظيم داخلي يعني يقوم على التفاعل بين هذه المكونات اللي أنا ذكرتها اللي هي المظاهر،
والتكامل، وإنها متكاملة كلها على بعض بتكون عند الشخصية، ومتبادلة كل واحد منهم ممكن يؤثر في الآخر. يعني انفعالات الإنسان ممكن تؤثر في موقف اجتماعي، ممكن تخلي إنسان ينعزل عن الناس في موقف معين بسبب انفعالاته، بسبب كرهه لحد معين أو لشخصيات معينة أو لناس معينين، فممكن ينعزل عن الموقف اللي الناس دول بيكونوا موجودين فيه. يبقى إذا انفعالاته مدى حبه وكرهه أثرت في موقف اجتماعي، وهكذا. إذا هي تنظيم داخلي يقوم على التفاعل والتكامل والتأثير المتبادل بين مكوناتها الداخلية اللي هي الوراثة، الانفعالات، العوامل الاجتماعية إلى آخره، وبالتالي تكون عند شخصية الإنسان الذي يتوسط بين المثير والاستجابة. فأحيانا الشخصية تكون مثيرة تؤثر في الآخرين، وأحيانا تكون استجابة ولا هي مثير على طول الخط ولا هي استجابة على طول الخط، بل على طول الخط هي مثير واستجابة معا، فتؤثر وتتأثر بناء على التفاعل والتكامل بين مكوناتها الداخلية اللي هي الانفعالات، الوراثة، العوامل الاجتماعية إلى آخره. من أمثلة هذا النوع من المفاهيم تعريف ألبورت، وهو ذلك التنظيم الدينامي، يعني تنظيم متغير داخل الفرد الجميع أجهزته النفس جسمية في أجهزة جسمية زي الأعضاء الداخلية وهكذا، وفي أجهزة نفسية زي الجانب العقلي اللي هو الذكاء، والجانب الخلقي، والجانب الاجتماعي، والجانب الانفعالي، وغيره من الجوانب دي بتمثل الأجهزة النفسية للإنسان. فهذه الأجهزة سواء كانت نفسية أو جسمية هي مع بعض في تنظيم وبناء متكامل، ولكن البناء ده مش ثابت، متغير دينامي، بيختلف، بيتطور، بيتغير من موقف لآخر. وبالتالي تملي على الفرد، الذي يملي على الفرد، يملي هذا التنظيم الدينامي يملي على الفرد طابعه الخاص والمميز. يعني ايه يملي؟ يعني يعطي ويكسب الفرد طابعه الخاص والمميز، شخصيته المميزة، شخصيته الفريدة في سلوكه وفكره. ولذلك ما نلاقيش اتنين شخصيتهم زي بعض، الشخصية تختلف باختلاف البصمات. حتى احنا بنقول ان ما فيش اتنين بصمتهم بتبقى زي بعض. من اول ما ربنا خلق سيدنا ادم لوقتنا الحالي ما فيش اتنين شخصيتهم زي بعض، ما فيش اتنين بصماتهم زي بعض، وبالتالي ما فيش اتنين شخصيتهم زي بعض. طيب لما نيجي نحلل تعريف ألبورت نشوف الكلمات الواردة في التحليل هي ايه. هم 5 كلمات. نمرة 1 الشخصية تنظيم دينامي، 2 أجهزته النفس جسمية، 3 تملي على الفرد، 4 طابعه الخاص والمميز، 5 في السلوك والفكر. أول حاجة الشخصية تنظيم دينامي، حيث أن البناء الداخلي للفرد ليس ساكن بل في حالة تفاعل وتغير. إيه هو البناء الداخلي للفرد؟ زي ما قلنا العوامل الوراثية والعوامل الانفعالية والعوامل الاجتماعية والعوامل الأخلاقية إلى آخره، مش ثابتة، هي بتتغير من فترة لأخرى. أجهزته النفس جسمية، المكونات الداخلية مع بعضها بتكون نوعين من الأجهزة، أجهزة نفسية وأجهزة جسمية، وبالتالي هي في حالة تكامل، زي الوراثة، زي المكونات الجسمية، زي المكونات الانفعالية، زي المكونات الاجتماعية، كلها وحدة متكاملة لا يمكن أن تنفصل، بناء متكامل لا يمكن أن ينفصل. 3 تملي على الفرد، حيث أن مكونات الفرد الداخلية عندما تستثار وتنشط، هذه المكونات الداخلية عندما تنشط بتلعب دور توجيهي، بتوجه الإنسان، بتوجه سلوكه، بتوجه أفعاله، بتوجه نشاطاته. طابعه الخاص والمميز، حيث أن المظاهر السلوكية والفكرية عند الفرد تميزه عن غيره، طريقة تفكير الفرد، أسلوب الفرد، سلوكيات الفرد، كل ده بيعطي لكل إنسان وكل فرد أسلوبه الخاص والمميز الذي يميزه عن الآخرين. حتى في التوائم المتماثلة نلاقي ده شخصية وده شخصية، ده له أسلوبه وده له أسلوبه. نمرة 5 السلوك والفكر، حيث يجعله الشخصية تجعل الإنسان قادر على السيطرة والتحكم. سيطرة وتحكم يعني سلوك كل إنسان وطريقة تفكيره بتختلف من موقف لآخر، وكل إنسان بيختلف في سلوكه وطريقة تفكيره، كل إنسان بيختلف
في أسلوب سيطرته وأسلوب تحكمه، وليس متوافق تجعل الإنسان قادر على السيطرة والتحكم، قادر على أن يسلك سلوك معين، أن يفكر بطريقة معينة، وليس فقط قادر على التوافق مع البيئة. مش بس بتخليه قادر على التوافق مع البيئة، ولكن بتخليه أيضا له سلوك معين، له قدرة معينة على التفكير، له قدرة معينة في التحكم في الأشياء تميزه عن الآخرين. إذا تعريف ألبورت: نمرة واحد، الشخصية تنظيم دينامي متكامل متغير وليس ثابت. أجهزته النفس جسمية، مكوناته الداخلية متكاملة مش منفصلة عن بعضها. تبني على الفرد طابعه الخاص والمميز والفريد. تملي على الفرد، يعني عندما تنشط تجعل للإنسان دور توجيهي، توجه أفعاله، توجه طريقة فكره. طابعه الخاص والمميز، وبالتالي تجعل له أسلوبه الخاص والمميز والفريد عن الآخرين. وكمان في السلوك والفكر يجعل الإنسان قادر على السيطرة والتحكم، وتجعل له أفكار مختلفة عن غيره، ومش بس إنه يقدر يتوافق مع البيئة.